كل سنة وأنتم طيبين، النهارده إحنا في المطبخ بس مش هنعمل وصفات، هنعمل الحاجة اللي بنستناها من السنة للسنة بفارغ الصبر. أنا السنة دي اتأخرت عليكم، تعالوا بصوا المطبخ قبل كان عامل إزاي، وبعد كده هنشوف بعد ما عملته في حاجات كان الليد حتى اللي فوق الشباك واقع، ضبطت كل حاجة. كان المفروض إن أنا باعلّق الحاجات دي قبلها يعني من أول شعبان، بس فعلًا إن كنت الدنيا مش حلوة معايا فاتأخرت فيها. تعالوا بقى بُصّوا كده بعد اللهم صل وسلِّم عليك يا حبيبي يا رسول الله، ونسمّي الله ونقول اللهم بارك. بُصّوا الجمال والحلاوة، حطيت على بوابة المطبخ الفروع اللي هي النور كده الحلوة دي زي السنة اللي فاتت، بس السنة دي هتلاقوا تغيير. اللي شاف فيديو السنة اللي فاتت من السنة دي، هيلاقي إن أنا مخلّية الدنيا هادية شوية، مش حاطة خالص زينة خيامية ولا زينة ورق ولا أي حاجة، كلّها حاجات بسيطة كده simple صغيّرة خفيفة. تعالوا بقى هنا أقول لكم تعالوا نولّع الفانوس ده مع بعض. باحب جدًا يا جماعة الشمع الفوّاحة ده، وأنتِ واقفة في المطبخ بيطلّع ريحة حلوة جدًا وأنتِ مشغّلاها كده وفي الفانوس. وخلّي بالِك الفوانيس دي بيبقى فيها فتحات من فوق، فما تخافيش يعني ما تقوليش بقى الإزاز اللي فيها هيفرقع من السخونية، لأ، بتبقى تحفة، تحفة، وحوي، وحوي. رمضان قرّب يا جماعة، كل سنة وأنتم طيبين، بجد أحلى شهر في السنة الواحد بيستناه بفارغ الصبر، شهر الخير والبركة وكل حاجة. بُصّوا هنا حاطة ليزر، هنا ما حبيتش أحط كمان ستارة رمضان، حطيت ستارتي العادية بس فانوس صغير. الأرفف كده حطيت مفارش رقيقة اللي هي طالعة موضة السنة دي، طالعة trend. فبُص حاطة الأطباق بتاعتي بتاعة كل عام وأنتم بألف خير يا رب. وبعد كده حاطة الفوانيس بتاعتي فيها المكسرات، وحاطة الاستندات بقى إن الفول خلص، أنا مش مسؤول. حاطاه إن شاء الله هنعمل مع بعض الفول، وهنعمل مع بعض الزبادي، وكمان عاملة لكم عجينة السمبوسة، انتظروا الفيديو إن شاء الله، فعلًا تحفة. بُصّي بقى هنا كمان حاطة الفانوس بتاعي اللي باحبه جدًا، وتعالي بُصّي الجمال والّا الليزر كده حاطاها من جوّه بتدّي في الزاوية بتاعة المطبخ شكل خطير بجد يا جماعة. أنا باورّيكم دلوقتي المطبخ وهو في الإضاءات الرمضانية. بُصّوا هنا الشفاط حاطة عليه اللي هي الحاجات المغناطيس اللي بتتلزق زي التلاجة، وحاطة كمان شوية. بُصّوا باورّيكم هنا بقى فرع النور حاطاه إزاي على بوابة المطبخ، بجد خطير يا جماعة، يجنن. الفكرة دي اعمليها هتحسّي بجو رهيب وأنتِ داخلة المطبخ، يجنن. تعالوا بقى هاورّيكم وهو أنا مشغّلة الإضاءة البيضا علشان تشوفوا في النور زي ما بيقولوا. أنا أورّيكم في الإضاءة، أنا باحب جدًا الإضاءة اللي أنا وريتها لكم في أول الفيديو، عشان كده أنا حبيت أبتدي فيها. تعالي بُصّي بقى بعد ما نوّرت لكم النور بقى، الشكل والجمال والتفاصيل بجد حلوة جدًا. أتمنى إن أنتِ تقولي لي رأيِك إيه في الفيديو. أنا حبيت أخلّي الدنيا السنة دي هادية. استنى تقولوا لي إيه رأيكم بقى في الفيديو، ولو كان في حاجة عايزة تتعدل قولوا لي عليها في التعليقات. أسيبكم في رعاية الله وأقول لكم سلام.